السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في هذا الفيديو ديال اليوم. تنشكر جميع الناس على التفاعل ديالهم وعلى les commentaires. واليوم ان شاء الله هذا الفيديو غادي يكون تحت طلب العديد من الاخوات اللي سولوني على ال B1. غزلان، عافاك، فين نقدروا ندوزو؟ كاينين بنات من باري، كاينين بنات من مارسيل، كاين يعني من toute la France تيسولوني: غزلان، فين نقدروا ندوزو ال B1، surtout في les grandes villes؟ بعض المرات الانسان تيكون مضر، ما تيعرفش exactement، ولا في les petites villes، في les communes، ما تتكونيش يعني ما ضروري خصك تديبلاسي باش دوزي la formation. Alors بالنسبة ان شاء الله غادي نحط لكم les adresses ديال كاع les départements فرنسا بال numéro التليفون، ب l'adresse mail، يعني تقدروا تتواصلوا معاهم وتقدروا تصيفطوا لهم des mails وتسولوهم على les formations، كيفاش تيدوزو وامتى وكاع دوك les informations. المهم بقاو متبعين الفيديو، راه ان شاء الله غادي نحطهم لكم. Une fois تشوفي la ville اللي انت ساكنة فيها، سكرينيها ولا ديري لها صوريها باش يبقاو عندك المعلومات وتقدري ان شاء الله تواصلي معاهم باش تسولي على راد. غير هما الا اتصلتوا بهم ان شاء الله، غادي الا اتصلتوا معاهم par téléphone، غادي تقولي لهم: عافاك، انا بغيت ندوز la formation B1 pour la nationalité française، d'accord؟ وغادي تسولوهم على امتى غادي دوز la session، c'est pour quand، وعلى شحال ديال الوقت، d'accord؟ وغادي تسولوهم على الثمن، OK، وعلى le déroulement ديال l'examen، امتى كيدوز، شحال فيه ديال الوقت. هاد المعلومات كلهم من حقكم انكم تعرفيهم. Sinon الا بغيتو تصيفطوا لهم mail، بعض المرات ما تيكونوش تيتعذر عليهم انهم يجاوبوا، تقدروا انكم تصيفطوا لهم mail، تصيفطوا لهم سميتكم، كنيتكم، شحال العام وانتم في فرنسا، وبانكم vous êtes intéressé pour passer le DELF B1 pour faire la demande de naturalisation. وغادي تسولوا على المعلومات اللي قلت لكم، على امتى وعلى la date ديال les prochaines sessions، باش انت كتشوفي la session اللي موالماك، اللي تقدري تكوني libre فيها، وعلى شحال ديال السوايع هاد la formation، وعلى الا بغيتي غير دوزي الامتحان امتى، يعني كاع المعلومات، وعلى الثمن وعلى كل شيء. المهم نتوما كاع المعلومات كتبوهم في ورقة اللي بغيتو تعرفوا، باش فاش تبغيو تكتبوا ال mail ديالكم تكتبوه وانتم هانيين، يعني ما تنساو حتى شي معلومه، ما تخليوش حتى الاخر عادة تبدا تفكري اشنو بغيت نسولهم اشنو. Non، même par téléphone نكتب les informations اللي انايا محتاجه ليهم، وفاش ندور ليهم في التليفون نكون عارفه اشنا هما les informations اللي انا محتاجه ليهم واللي بغيت نسولهم ليهم. Alors بالنسبة لاول organisme انا كنصح بها، اللي هي organisme واعره، اللي هي l'OFII. L'OFII اللي هو l'Office français de l'immigration et de l'intérieur. هاد l'OFII كيساعد بزاف ديال الناس المهاجرين ملي كيجيو لفرنسا، كيوفر لك اللغه، que ce soit لا بغيتي دوزي ال A1 ولا ال A2 ولا ال B1 او لا يمكن حتى ال B2 راه عندهم. المهم غير هو هاد l'OFII تيوفر لك واحد la formation linguistique ديال 100 heures، فيها 100 ساعه، وخصك تكوني حاضره في هذيك 100 heures، OK؟ حيت دائما كتسني الحضور ديالك في كل، يعني باش تفاليدا ليك هذاك الدبلوم تيخصك تحضري ديك 100 ساعه. هاد la formation، c'est une formation gratuite، ما كتخلصي عليها والو، تيخصك غير تحضري وتكوني مجتهدة وتراجعي الدروس ديالك، c'est tout. غير هو باش تدوزي، باش ديري هاد la formation، خصك ضروري تكوني، il faut signer votre contrat d'intégration républicaine. يعني من الشروط، فاش كتتصلي يمكن بهم ب l'OFII، راه كيسولوكم على هذا ال contrat، واش est-ce que vous avez déjà passé la formation d'intégration؟ يعني كاينه تتسمى une formation civique. هذيك la formation فاش كدوزيها، كتكون فيها 2 jours ولا 3 jours، راه كتسني واحد الوراق، ودوك الوراق كتحتفظي بهم، راه كيوليو يطلبوهم لك à chaque fois، d'accord؟ يعني ان شاء الله الا دوزتو مع l'OFII، l'OFII انا دوزت معاهم ال A2 ودوزت معاهم la formation civique، والصراحة الله à chaque fois تتكون عندي شي حاجة كنتصل بهم تيجاوبوني. هو في التليفون ما كيجاوبوكش بزاف، ولكن une fois تانسيستي، حيت بعض المرات تيكون عندهم ضغط، c'est normal، تيخصك تصيفطي un mail. انا تنشجع دائما على un mail كتصيفطي باش حتى ديك la secrétaire ولا داك الشخص المعني تيكتب، ضروري غادي يجاوبك. هما راه تيكونوا دايرين في النهار ديالهم، في ال programme ديالهم، انهم غادي يجاوبوك. اول حاجة قلت لكم هو l'OFII. غادي taper في جوجل l'OFII اللي قريب ليك في المدينة ديالك، انا راه كاين في فرنسا كلها، وغادي تشوفي تدوري ليهم او لا سيري لعين المكان. لا كانت l'adresse قريبه ليك غادي تمشي ليهم وغادي تقولي لهم عافاكم راني مهتمة بال B1. هما غادي يقولوا لك les démarches، غادي يقولوا لك كل شيء. والا كانت عندكم شي تساؤلات اخرين بخصوص ما لقيتوش l'OFII حداكم او لا تعذر عليكم انكم تتصلوا به ولا ما كاينش كاع في المدينة اللي نتوما فيها، كنصحكم باش تدخلوا للموقع ديال France Éducation International. هاد France Éducation International كيعطيك les centres de formation، كيعطيك les démarches باش تسجل en ligne. و la plupart هاد ال France Éducation تيخصك ديري les démarches en ligne، يعني كتسجلي en ligne باش كديري l'inscription ديالك. من بين الشروط خصك تكون عندك 16 عام فما فوق وتقدري ديري les démarches ديالك. عندك تاني service-public.fr، حتى هو تقدروا تلقاو فيه معلومات حول فين دوزو ال B1. وبالنسبة للحاجة الاخرى او l'organisme الاخرى اللي انا دوزت فيها ال B1 واللي كنصحكم دوزو فيها ال B1 الا كانت bien sûr في المدينة اللي نتوما ساكنين فيها والا كانت ماشي بعيدة بزاف طبيعة الحال، هو ال GRETA، GRETA CFA. ال GRETA، هاد ال GRETA كدوزي فيها الامتحان. الا كنتي مثلا حاسه براسك انك بغيتي دوزي غير الامتحان، تقدري تدوري لهم وتسوليهم على les sessions الامتحان وتمشي دوزي الامتحان ديالك. sinon تقدري دوزي ليهم دوزي la formation. عندك حتى هما une formation نتاع 100 ساعة كدوزيها معاهم تاع ال B1، ومن بعد مني كتسالي la formation ديال 100 ساعة كدوزي الامتحان ديال B1 وان شاء الله تاخديه وتتهني. الا دوزتي معاهم بحال انا دوزت معاهم la formation 100 ساعة ومن بعد دوزت الامتحان، جاتني القضية سهلة الحمد لله. كنشجع على انك الا كنتي ما تيقاش فراسك دوزي la formation تاع 100 ساعه، غادي تزيدي غير المعرفة ديالك وغادي تولي à l'aise في la langue، و باش فاش كدوزي الامتحان كتكوني sûre et certaine انك غادي تدي ان شاء الله. OK، غير هو ال GRETA يا اما حاولوا تتصلوا بهم او لا حاولوا حتى هما دوزو تدوروا ليهم، تصيفطوا ليهم mail، ولا الا لقيتو تمشيو sur place. GRETA، GRETA. OK، انا غادي نكتبها لكم باش تطابيوها في جوجل تكون صحيحه، وتمشيو sur place، تدخلوا غادي تلقاو la secrétaire، غادي تقولوا لها عافاك عطينا les informations على حساب ال B1 et tout وعلى les prochaines sessions وعلى بشحال tout. ويش الا كنتي كاع عندك مشاكل انك ديري les inscriptions en ligne ولا ما عرفتيش ولا pour X raison، راه بعض المرات تطيحي في des personnes اللي هما très très sympas و très serviables. كاينين des secrétaires très serviables، تقدر هي تقول لك انا راه نقدر نساعدك باش تسجلي وتسجلك. OK، الا ما طحتيش فيها عندها الضغط في الخدمة ولا راه تقدر هي تسجلك. OK، il faut juste être poli ونهضروا زوين مع الناس ونهضروا باحترام وما نكونوش متعجرفين، وراه ان شاء الله كلشي يتقضى لينا. و s'il vous plaît، merci. OK، ما نكونوش مدايرين باش تقضيو الاغراض ديالكم. وقلت لكم هاد ال GRETA راه تدوز لكم la formation، وغير هو فاش تصيفطوا لهم mail الا مثلا ما لقيتوش كيفاش تدخلوا ليها ولا، حيت هي الصراحة هي تيخصك ضروري une attestation تاع rendez-vous باش تدخلي. انا المهم هذه تاع مونبوليي تيخصك ضروري يكون عندك rendez-vous، يعني الا قدرتي ديري les démarches par internet ديريهم، ولا صيفطوا ليهم mail كيف قلت لكم في الاول، عافاكم امتى la formation، اشنو هما les prochaines sessions، باش انت تختاري la session اللي موالماك، le prix، شحال ديال الوقت باش تدوز la formation، وشحال من حاجه. واكدوا انكم بغيتوها pour de faire la demande de nationalité française باش يعرفوا انك محتاجه لل DELF B1. Alors sinon الا ما لقيتوش ال GRETA حداكم او لا ما بغيتوش نتوما كاع دوزو من هاد les démarches ديال بغيتي دوزي formation فيها 100 ساعه، ما فيك ما تصدعي راسك، ولا ما عندكش الوقت، الله يحسن العوان، surtout les mamans، surtout الناس اللي خدامين، يعني ما تيكونش عندك داك الوقت انك ديال 100 ساعه، حيت خصك تحضري تكون deux fois par semaine، d'accord؟ تيكون deux fois par semaine يمكن شي شهر ونص بحال هكاك، 2 mois. من الاحسن نصيحة كنصحكم باش دوزو un TCF اللي هو un test de connaissance du français، يعني واحد ال test يعرفوا فيه ال niveau ديالك في الفرنسيه، يعني واش عندك تتعرف تهضر، تتعرف تكتب، d'accord؟ الا كنتي انا الصراحة الله كنصح الناس، انا كون لقيت شي عندي نصحني كون درتها، ولكن انا كان عندي الوقت وكان عندي باش ندوز ال B1، y a aucun souci. غادي taper في جوجل centre agréé TCF pour passer le TCF. تيخص ضروري un centre agréé باش دوزو هاد le TCF، و غادي يدوزو لكم le test. غادي يقولوا لكم غير هو نهار اتصلوا بهم، قول لهم عافاك انا راه بغيت ندوز un TCF pour la nationalité française، باش يقولوا لك امتى la session، وغادي تسولوهم على la prochaine session، على le prix، على les procédures d'inscription، واش الا تسجلتي دغيا دوزي ولا تيخصك تسناي شويه، حيت كاينين des centres تيخصك تسجلي مثلا 6 شهور قبل ولا 3 شهور قبل. يعني نتوما دائما سولوا على les dates de session، على la procédure d'inscription، على les lieux de passation des épreuves، فين تيدوزو les épreuves، وعلى le support de passation، واش sur papier ou sur support ordinateur، واش الامتحان تيدوز في الوراق ولا تيدوز غير في l'ordinateur. وهاد ال TCF الاغلبية كيدوز غير في l'ordinateur اغلبيه. المهم يعني وعلى le tarif، يعني من حقكم تعرفوا le tarif ديال هاد ال TCF باش تكونوا موجدين راسكم، OK؟ المهم الحاجة اللي غادي نقول لكم هو دائما دخلوا للانترنت وشوفوا l'organisme اللي قريبه لكم. الا كانت قريبه لكم الغريتا سيروا للغريتا، كان قريب لكم l'OFII سيروا l'OFII، كان قريب لكم بغيتو دوزو غير TCF ولا خدمتو الكتاب ديال ال B1 وبغيتو دوزو غير ال test نتاع ال TCF اللي هو valable 2 ans، تقدروا انكم ديروه وفقط، وانتم تهنيتو من ال B1. B1 مسمار طرقوه، راه من 1 شهر 1 2026 راه بيطبقوا ال B2. فانا راه كنصحكم من قلبي باش انكم دوزو هاد ال B1 ولا دوزو ال test TCF وتدفعوا la nationalité ديالكم باش ما تندموش، حيت راه بيتفعل القرار le 1 جانفيي 2026. راه بتولي la nationalité française بتولي ب le B2 و la carte de séjour de 10 ans غادي تولي B1. اذا نوضوا جمعوا راسكم قبل، حيت راه une fois كيتبدلوا الرؤساء كيتبدلوا les lois وكيتبدلوا بزاف ديال beaucoup de choses، donc il faut bouger un peu و دوزو. المهم انا راه غادي نحط لكم كاع les adresses و les informations ديال toutes les centres agréés، من بينهم les Greta، حيت كاينين بزاف ديال les Greta في d'autres villes في la France. طلعوا ليا وراه غادي نشاركهم معاكم. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون نال اعجابكم، و l'adresse سكرينيوها اللي كتهمكم، المدينة ديالكم سكرينيوها، وخذوا ال numéro التليفون، خذوا الايميل واتصلوا بهم. وانا هاني درت اللي عليا وهاني وريتكم les informations، وانتم ما عليكم الا تنوضوا تحركوا رجليكم وتنوضوا توقفوا على شغلكم وتنوضوا تحركوا وبركة من النعاس، OK؟ نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال اعجابكم. انا راه بغيت نشجعكم، بغيت غير ندير فيكم النفس، حيت بزاف الاخوات فاش تتقول لي شي اخت انا والله العظيم غزلاني لا غير ما فيا ما يدفع ولا عاكزه على هذه الجنسيه. عرفتي فاش تقولي لي ديك عاكزه راه تتفقصيني، ولا تقولي لي ال B1 خايفة منه. ما تخافيش منه، راه غير test، غير لغه، راه اش غادي كاع يطرى لك؟ ما غاديش يقطعوا لك راسك، ما غاديش يقتلوك. راه بحال في la vie راه كيدوزو عليك بزاف ديال الاشياء، يعني راه الحاجة لا منفعاتك راه ما تضرك. يعني واحد الحاجة بحال شي une expérience في الحياة كدوزيها، كدوز بالاشياء السلبية ديالها وبالاشياء الايجابيه. فلهذا نوضوا تحركوا وما تبقاوش قاعدين عافاكم، راه غادي تندموا. من le 1 جانفيي 2026 راه البنات غادي يندموا، surtout البنات اللي ما عندهمش niveau français شوية طالع، يعني راه غادي يجيهم ال B2 صعيب، sûr et certain. ال B2 تيخص يكون عندك un très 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 bon niveau français، que ça soit l'écrit، que ça soit l'oral، ok؟ L'oral، ça va، on peut parler parfaitement، il n'y a aucun souci. ولكن l'écrit، toujours il faut faire des fautes. بعدا انا personnellement je fais toujours des erreurs. يعني راه le B2 غيكون شوية صعيب. لهذا عافاكم نوضوا تحركوا وتوكلوا على الله. وربي راه غادي يدير غير اللي فيها الخير. نتمنى الفيديو يكون نال اعجابكم، ما تنساونيش وبسلام عليكم. المهم الاخوان، هنا خليت لكم les adresses ديال كاع les informations، وخليت لكم كاع المدن اللي في فرنسا وكاع les départements. يعني اختاروا، شوفوا نتوما ال département ولا المدينة اللي نتوما عايشين فيها، سكرينيوها ولا احتفظوا بالمعلومات اللي فيها واتصلوا بهم. وراه كاينين بزاف ديال المدن فيهم اكثر من centre، يعني فيهم الغريتا، فيهم d'autres centres. يعني نتوما شوفوا ال centre اللي قريب ليكم والله يسر لكم وبسلامه. المهم بقاو مع الفيديو وساليو، بقاو دوزوا الفيديو باش تشوفوا المدن اللي نتوما مهتمين بهم. allez، بسلامه عليكم، تهلاو فروسكم.